الخوت، وبقى فينا الحال، ولكن بالتوفيق ان شاء الله مرة اخرى وبارك علينا. يلا الكراغله الزمان سكتكم، ها تفرجوا الدراري الكراغله. وهاد الغديد غنبردوها فيكم في قطر نيت في كاس العرب ان شاء الله. ولعبتوا هاد الماتش يا خو ديال الربع النهائي ومشيتوا عاوتاني للطاس. او سيدي هي هادي دراري، كنتو غتزيدوا واحد اسبوع ثاني ديال العطلة، ولكن يلا القراية دابا صافي خسرتو في اخر دقيقة. وذاك الحكم كان عليه يصفر يا صاحبي، والله العظيم الا كان قبل زاد دقيقة. دابا الكراغله غيقول لنا يبكيو، دابا ما تنبكيوش اخويا. المهم كراغله راه خدموا الفرفارات وبقى لكم مع كاس العرب دابا، سمعتي؟ يلا غتبانوا دابا من كاس افريقيا اللي تلعب كوت ديفوار غبرتوا غبرة وحده، لا فئات سنية لا شباب لا كبار لا. يلا دابا الفرفاره غادي تخدم. يلا بالتوفيق مرة اخرى الدراري، يلا كنا عاون ربي.